عسلامة يا جماعة، recette نا اليوم حاجة بنينة وسهلة تك تك تحضر. باش نعملو مع بعضنا تسطيرة تونسية بنة عالمية. أول حاجة خديت قرينات فلفل شقيتهم وملحتهم وباش نقليهم، وتقريبا ال quantité هذه متاع 3 من الناس. خليت الفلفل يتقلي وباش ناخو نقلي كعيبة عظم، وعلى كل personne حطيت كعب عظم، 3 قرون فلفل وكعيبة طماطم. بالنسبة للعظم انا خليته مروب شوية، نحبه هكاكا، اللي ما يحبش العظم المروب يخليهم يطيبوا بالكدا. من بعد خديت الطماطم قصيتها وحطيتها في الزيت بعد الفلفل وخليتها تطيب، فوحتها ملح وفلفل اكحل وزدتها شوية ثوم، ما راهي ما تصورتش في الفيديو. فوحتها بالتابل الكروية bien sûr ما تنساوهاش. و c'est bon وقت اللي طابت الطماطم تاعي حطيتها مع العظم والفلفل وخديت زوز سكاكن وسطرت. لهنا حبيت نحرحرها شوية، حطيت شوية هريسه عربي وحطيت لها زاده راني رشه زيت زيتونه. و c'est bon التسطيره متاعي حاضره، نودكم ولا نشهيكم، جربوها وخليوا لي رايكم في les commentaires.